يلا يلا يلا، حلوة حلوة، يا سلام يا عمري، يا بعد قلبي، يا روحي، يا عاها، يا سلام يا سلام. ولك يجعل لا حدا يلعب اي لعبة غيرك، يجعل لا حدا يلعب اي لعبة غيرك يا ابو غازي. كل هذا بعدك ما حطيت like؟ مستحيل. انت يا زلمة، انت بني ادم مستحيل. ولك ارقام قياسية، جنون. خلص خليني ساكت، خليني ساكت. ولك شو هذا؟ ولك شو هالحلاوة هاي؟ ولك شو هالدلع هذا؟ ولك شو قاعد بتسوي؟ شو قاعد بتسوي؟ اوف اوف. هيك عادي كل شيء عندك سهل؟ هيك عادي انت؟ انت هيك عادي ولا بتروح على النادي؟ طلع لي هاي. يا سلام، الله عليك يا حبيبي يا ابو غازي. ولك شو؟ اضرب triple ولا لا؟ يا عمري الله عليك، لا يا مجننهم يا معذبهم. يا رب يا رب تطلع. ايش هذا؟ فكرت علقت خف عقدي. حلوة. اوف، ولك كله من اول مرة هيك عادي؟ لا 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 لا، ارجع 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 ارجع، بمزح. يا عمري يا عمري على القوة، يا عمري على القوة. كنت اضرب triple وبطلت والله. يلا هاي fireball لعيونكم والله، لعيونكم هاي كمان fireball. يا اخوان والله والله ملك التختيم لعبناها هاي، والله ملك التختيم. كل هذا لسه ما حطيت like؟ معقول؟ انا لا، معقول معقول كل هذا وما حطيت like؟ مش معقول يا الربع. الله يسعد لي اياكم يا شباب، منورين والله منورين. كيف حالكم؟ طمنونا عنكم. ابو القوة يا شيخ، ابو القوة يا شيخ، ابو القوة يا شيخ. لا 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 لا. حبايب قلبي، الله يسعد لي اياكم جميعا، وشكرا لكم ولوجودكم ولتفاعلكم. اتمنى انكم استمتعتوا بهذا البث الخفيف اللطيف، ونراكم ان شاء الله في live اخر. بحبكم جميعا، والله يعطيكم لحتى يرضيكم، والى اللقاء اصدقائي، bye bye.